بسم الله الرحمن الرحيم، كيف حالكم يا شباب؟ اليوم رجعت لكم بمقطع جديد عن لعبة Slither.io. الفكرة من هذا المقطع يا جماعة راح نحاول نطلع الأول على العالم باللعبة. أنا قد عملت عنها مقطع وطلعنا top 10، هدفي بهذا المقطع نطلع ال top الأول يا شباب. أتمنى تضغطون like على المقطع و let's go يا حبيبي، خلينا نبدأ فورا. طبعا راح أسمي نفسي not found، راح أسمي نفسي لم يتم العثور عليه يعني، okay؟ بلكي يجيب لي حظ يعني نوعا ما ونفوز. oh my god، هذا ليك شوف ما اكبره. تعال، اوه في واحد ما شوف شوف، لا مت انا كمان، هذا اللي تحت مات. يا الله، ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، لسه تونك بادي، مو مشكلة، مو شرط تاكل كل شيء يعني. اوه هذا حاط شعار PewDiePie يا حبيبي، تعال اقول لك تعال. ايوه والله دعست، والله دعستك. تعال اقول لك يا حبيبي، انت ما عاش انك تقتلني، والله لو اوريك. تعال تعال، انت هذا صغير. اوه اوه والله هذا كبير. لا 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 لا، هذا صعب صعب، هذا والله صعب يا شباب، هذا كثير صعب. طبعا القائمة موجودة على اليمين، اول واحد 24,000. يلا روح، تعال اقول لك. لا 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 لا، ما راح تجي ما راح تجي، هذول الي، هذول الي يا ابني. هذا راح يلف علي يا جماعة. طبعا بيقدر يعمل، لا لف علي، لا ما خليته يلف. يا سلام، لا لا لا، ما راح تاكل هذا، هذول الي. والله جالس يكبر بسرعة. طبعا يمديك تلف حول واحد وتعلقه يعني. okay ثاني، انا حاسس انه هذا لا تلف علي، لا يلف علي بس. okay هذا حيلف علي اتوقع. لا انا متامل بهالاسم انه نفوز يا جماعة، انا متامل بهالاسم ممكن نفوز وممكن نجيب يعني الاول، top الاول. تعال انت. اوه والله عملتها، اوه والله عملتها، اوه اوه والله عملتها. ورا بعض ورا بعض، what the fuck، والله وقعت فيهم كلهم، رجعت كل طاقتي اللي من قبل. تعال انت، لازم اوقع فيك، لازم اوقع فيك. لا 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 لا، والله كان وقع فيني. لا يا حبيبي، تعال اقول لك، انا وراك وراك يا حبيبي، انت ليش هيك يا حبيبي؟ تعال اقول لك، انا راح احشر شباب. ايوه ابلع، والله ما تمرق، ابلع يا حبيبي ابلع. انت عندك مشكلة قل لي، ها عندك مشكلة؟ لا والله. اوه تعال، okay لف عليه فورا. يا سلام، اكلنا شوي من هون. ايوه ايوه والله لا اكل لك هن كلهم، والله والله ما فشرت عينك والله. تعال خذهم، انك رجال تعال خذهم، اذا انك رجال بتيجي بتاخذهم، اذا انك رجال بتيجي بتاخذهم. تعال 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 خذهم، تعال خذهم، تعال تعال خذهم، تعال تعال، والله لا اوريك، والله والله ما تروح. مرتبتي ال 121، والله ورانا مشوار يا جماعة، ما اتوقع يمديني اسويها ابدا بهذا المقطع، راح نحاول نركز فيه اكثر. يلا فين فين الشعب، فين الشعب؟ الو وين الشعب؟ تعال تعال تعال، انت رقم. ما اتوقع ناس مثل هيك راح تخليني موت، بس اتوقع راح يكون فريسي سهل بالنسبة لإلي، لاني هيك راح اعمل له. ايوه روح، هاي اسمها الغدرة، المكر، فورا بتدعسه. شوف هذا ما اطيبه يا شباب، مسوي فيه انه حيدعسني، مسوي فيه انه مسوي فينا حيدعسني. ها والله لف عليك مثل مثل الثعبان يا حبيبي. فعلا والله ما غلط اللي سمى هاي اللعبة لعبه الديدان، اللي هو انا طبعا، انا سميت اللعبة لعبه الديدان، مش صاحبها اللعبة، صاحبها مسميها Slither، ما ادري ايش يعني Slither صراحة يعني. تعال انت بالاول. اوه شوف شوف هاد، شوف هاد، شوف هاد، شوف هاد، شوف هاد، شوف هاد حيلف علي يا شباب، حيلف علي كان، والله ما خليته، ما خليته، ما سمحت له يلف علي. موت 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 يا شيخ موت، هدول اثنين يا حبيبي، هدول اثنين. والله اكلت شوي. لا لا يلعن. سميت نفسي حاليا معصب، وبرضه نسيت غير ال skin تبعي كالعادة. الحمار بضل طول عمره حمار يعني، ما بيتغير ابدا، بس ما علينا. تعال، والله اني من ندمان صراحة، قبل شوي اللي صار ما كان لازم يصير ابدا. تعالي انت. لفيت بالغلط. oh my، ها يا حبيبي، ها هاي جاي توقع فيني، ها جاي توقع فيني، ها والله لو. تعال تعال تعال، يلا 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 زحت، يلا والله ضيعت كل اللي اخذته منه، ما استفدت شيء يعني حرفيا. اح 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 اح، وين جاي؟ وين جاي؟ هذا اللي فوق مات. okay ما يمديني، ما يمديني، ما مداني اسوي شيء. عبد الله، هي عبد الله، شباب هذا اسمه عبد الله، تعال يا عبد الله، تعال عبد الله، لا لا تهرب يا عبد الله، لا تهرب عبد الله. الو يا شباب، عبد الله عبد الله مات، عبد الله مات، عبد الله مات. اوه هذا الصديق كمان مات. تعال، يا سلام يا سلام، والله عبد الله طلع لذيذ، بس لا يلف علي هالوغد يا جماعة، ممكن يلف علي باي لحظة. هذا روح، لا والله حرام، شفت اللي صار؟ روح، لا والله حرام، شفت اللي صار؟ غير ال skin تبعك، غير غير، والله ال skin حاسه هو اللي معفن. هذا الاخضر مبين عليه بجنن، رح نسميه green green يا حبيبي. روح. اوه والله حلو حلو شكل الاحمر، شكل الاخضر هذا حلو والله، والله بجنن شكل الاخضر هذا. واحد منكم يموت، يرحم امك، واحد يموت. ايوه تعال تعال، لا اوه تعال، انت ليش متحمس؟ ليش متحمس؟ ليش متحمس؟ هذا هيك رايح؟ وين رايح هذا هيك متحمس؟ شباب انا لو بقدر اخذ افتح الثغرة من هون. اوه oh my god، oh shit، مات هذا اللي تحت، مات هذا اللي تحت. ما فينا نروح يا الله، ما فينا نروح، ما استفدنا شيء يا جماعة. هذا بلع الكل، هذا بلع كل شيء. الله ياخذك شكلك من حالك. لا لا لا، هي مو علينا، ابلع انت الثاني، ابلع. وين جاي؟ وين جاي؟ وين جاي ولك حيوان؟ ابلع. مسوي لي فيها انه جاي ياكلني يا حبيبي. تعال. طيب حاليا حطينا skin orange وسميناه orange كمان، يعني برتقالي. خلينا نجرب حاليا بلكي skin ال orange. لا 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 لا، هذا ما راح توقع فيني والله انك جبان. يا الله يا الله، كيف راح اكبر انا؟ كيف ممكن اطلع الاول بهي اللعبة؟ انا ماني عارف. حاليا 28000 مرتبته لهذا الاول، والله راح اجن. لازم اجيب المرتبة الاولى يا جماعة، ما راح اطمن ابدا. تعال انت يا عمي يا عمي يا عمي، لا توجع راسك يا عمي، خلاص الصغار كلهم علي، والله الصغار كلهم علي. هي بس شغلة تكنيك يعني. لا ما قدرت ما قدرت. اوه لا، كيف نفذ هذا؟ والله حيوان هذا، شكله يا جماعة غبي، ممكن ياكلها بكل سهولة هذا. لا لا، هذا عم يلف علينا، هي هي هذا عم يلف علينا. اطلع اطلع برا، اطلع معلش. اوه في واحد تحت مات، راح ياكله، راح اكيد راح ياكله، اكيد ما راح يتركه، اكيد يا حبيبي حياكله اكيد. شباب انا حطيت راسي براس هذا البني ادم اللي شايفينه امامكم حاليا، ما ادري اذا حيلف فيني حيوقع فيني، اتمنى يجي يحاول يوقع فيني. شباب انا حاطط راسي براس هذا البني ادم اللي هون، بس قاعد عم يطلع لفوق بسرعة، ما ادري ليش. انا حاليا صغرت كتير. يلا روح ولك روح ولك روح ولك روح. حطيت راسي براسه وجبته ولا لا؟ جبته ولا لا؟ oh my God. لا والله ما تاكلهم، لا والله ما تاكلهم، لا تطمع يا محمود، لا تطمع، لا تطمع، بكفي اللي فيك اللي جبته خلص بكفي. اهرب من المكان، اهرب اهرب، لا موت موت انت كمان، موت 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 موت. والله ما مات. oh my God، لا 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 لا، لا انا انحشرت. في كثير ناس هون يا شباب، انا انحشرت هون. حاسس هذا اللي فوق حيموت، حاسس هذا اللي فوق حيموت. لا هذول بتجيبهم لإلي لو سمحت يعني. ايوه هاي هاي. وين جاي وين جاي وين جاي يا حبيبي؟ لازم اطلع لعند هذا اللي فوق، انا حاسس انه حيموت باي لحظة. هذا شكله غبي يا جماعة، هذا ما عم يلعب مزبوط هالبني ادم اللي هون. يا سلام يا سلام، لا والله تعال، هدول الي يا حبيبي، هدول الي كلهم. يلا كلهم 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 عشان يجي وقع فيك في الفخ، كلهم. تحداك تاكلهم كلهم. يا سلام يا سلام، 1500 حاليا، 1500 بدأنا نكبر، صار عندي drop نوعا ما من كثر ما جالس اكبر. 1500 وهذاك اللي الاول طالع 30000. والله لو شو ما اعمل، هذا حاط راسه براسي، صدقني رح تندم، صدقني رح تندم. وينك؟ تعال، صدقني رح ندمك حياتك. فلذلك تعالوا ناكل ماريا. مع السلامة، تم توقيعي بفخ بالماريا. يلا يا ماريا يلا، ايوه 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 اديله، ايوه يا سلام. تعالوا نوقع بالفخ هذا يا جماعة، خلص نحن بس. هذا هو الاخضر يا جماعة اللي منرفزني صار له ساعتين. هذا جاي رافع لي ضغطي، هذا الاخضر، هذا الاخضر رافع لي ضغطي صراحة يعني. فما بعرف اذا فيه يجيبني ولا لا. هذا لك يا شباب، والله الكل عم يحاول يحوطني. لا oh my God، تعال روح. لا oh my God oh my God، حفت فيها حفت فيها، اهرب اهرب، والله حفت فيها. لا ما كيف ما متت انا، انا كيف ما متت؟ والله اسطورة يا حبيبي، والله اسطورة. 2000 يا شباب، 2000 بعد ال 32000 لوصل الاول. اعوذ بالله اذا بوصل الاول، انا اتوقع انه صعب كثير لحتى توصل الاول. ايوه ضحي ضحي ضحي، روح ضحي روح. لا ما علينا يا شباب، ما علينا ما علينا ما علينا ما علينا ابدا، ما علينا، لا تهتم ابدا، وحاول تجيب هيك شيء منطقي. العمة والله العظيم حرام يا حبيبي، والله العظيم حرام اللي جالس يصير، اقسم بالله حرام يا جماعة. تعال انا ناوي اتحول يا جماعة، ناوي اوري العالم كله انه مع الاصرار والعزيمة بيمديك تسوي اللي بدك اياه. هذا رح يلفلف، هذا رح يلفلف علي. تعال لك مع الاصرار والعزيمة بتسوي كل اللي بدك اياه. رجعت كل اللي كان معي من قبل شوي بضربه واحدة. لا احد يجي لهون. ركز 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 ركز، والله الفوز جدا صعب ادري يا جماعة، بس لازم اركز فيها. هذا ايش جالس يسوي هون؟ الله عليك وحش، والله يا وحش، والله يا وحش. شوف هذا يا جماعة راح يحاول يعلق فيني، هذا اللي تحت. طبعا اذا كنت ممدود احتمال كبير يجيبني بسهولة. تعال يا بوبز، تعال بوبز، الو، تعال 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 يا الاخضر، يا الاخضر. لا اوه اوه، امزح امزح والله امزح، اوه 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 والله عم امزح معك، والله عم امزح معك. امشي لتحت، امشي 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 بس. طب نحن اخضر، المفروض انا اتفاهم مع هذا واقدر ادعسه بسهولة. خليني الحقه. عينه حلوين هذا، عينه. تعال يا الله يا الله يا الله عليك، يا الله عليك. لا والله ما تاكل، والله ما تاكل، والله ما تاكل. هذول كلهم الي يا حبيبي، والله ما تاكل. حلو كل هذا 3000، والله حرام عليكم، والله العظيم حرام. كل هالاشياء اللي اكلهم 3000. مرتبتي 53، مرتبتي 53. رح احاول على الاقل اطلع top 10، بعدين بنفكر نطلع top 1، لانه والله العظيم يا جماعة صعبة. شباب جيبوا لي لا لهذا البني ادم، جيبوا لي لا. حاول فيه ولا ما حاول فيه؟ تعال تعال، علقته علقته، كني علقته كني علقته. لا ايوه ابلع، خليني اغطي خليني اغطي خليني اغطي خليني اغطي خليني اغطي. والله وقع بالفخ، والله انه وقع بالفخ. بديش حدا هلا حاليا واحد يلف لي من هون يجيبني. حاليا 4000 بس، اقسم بالله الاول كيف لكان 4000 وشكلي هيك هالقد كبير، 31 مرتبتي يا شباب. انا 4000 وشكلي كبير لهالدرجة، بس 4000. هذول الصغار رح يدعسوني، هذول انا بعرف والله بعرف. شباب هذا عم بيحاول فيني، صدقني رح تندم والله، لندمك والله، والله لندمك، والله لا تندم. حلفت، حلفت لا تحاول، حلفت. رح يحاول يلف لي، رح يحاول يلف لي، رح يحاول، رح oh my God. ابلع ابلع ابلع، ما حدا يدخل لهون، ما حدا يدخل لهون شباب، ما حدا يدخل لهون، خلص منطقتي هاي. ايوه ما حدش يدخل هنايا. هذا ليش متحمس هيك يعني؟ خلاص انا حشرتك حاليا. اوه كنت وقعت على لحظة، والله كنت وقعت على لحظة. طبعا هون اصعب خطورة، انه كله هون حيحاول يجيبك. هذا مثلا عم بيحاول يجيبني حاليا، هذاك مات، هذاك اندعس اندعس يا حبيبي. 5000 مرتبتي 30، يا رب يا رب. 26 مرتبتي يا جماعة، 26. top 10 وانا مبسوط، top 10 وانا مبسوط يا حبيبي، top 10. يلا يلا top 10 يا قلبي، يا قلبي انت، يا قلبي. يا ابلع ابلع ابلع، امشي روح روح. انها الرزق يا شباب، انها الرزق، انها الرزق ياتيك من حيث لا تدري. مرتبتي 14، بدنا واحد منهم كمان هيك كبار يموتوا، ما راح يقدر يطلع مرتبة العاشرة، اتوقع صعبة هاي. 12 صرت كمان، بس على الاقل 10 وانا مبسوط، لانه هيك صراحة مرتبة الاولى 35,000 يا حبيبي. لو بعد سنين هذا انحشر، انحشر هون البني ادم هذا، ف thanks يعني على الحشرة، لانه هذا تحت، واذا بقدر ادعس هذا بقدر. no هذول الصغار رح يدعسوني، هذول انا بعرف والله بعرف. ابدا ما بيفيدك بالحياة. okay هاي اخذوها درس ثاني من دروس الديدان. حلو، انا حاليا دوده وقاعد عم بعطيكم دروس يعني بالحياة. الطمع، الدرس الاول الطمع ما بيفيد ابدا، ديروا بالكم من الطمع. ثانيا لما بدك تحجر لواحد او بدك تحشر واحد يعني لازم تروح على طرفه. خليني اعلمكم كيف. شوف هاي انا حاليا عم بعطيكم يعني tutorial مثل ما بيقولوا، شروحات بعالم الديدان. بتروح لعند هذا اللي بدك اياه، بتختار اي شخص بدك اياه بال شو اسمه بال بدك يعني. انا فرضا حطيت راسي براس هذا البنفسجي اللي فوق. حلو، كيف بدك تقتله يا محمود هذا البنفسجي؟ بتروح لعنده اول شيء بتجمع شوي على السريع، تيجي لعنده هيك وبتحجر له، بتسكر له وبينزل لتحت، هو بيعرف انت شو عم تعمل، بيركز لك منيح، حينزل لتحت حيتخبى منك، انت ما حتتركه حتلحقه، بتكمل عليه بتكمل عليه بهذا الشكل الا ما تجيبه، بتكمل عليه بتحجر له فورا، بتجيبه بتدعسه فورا، بتكمل بتاكل كل اللي معه. وهي الطريقة الأولى إنه حجرنا فيها. هلا في ناس بيطلعوا لك مثل هذا مثلا اللي فوق الزهري هذا الوردي، بتحجر له هو كمان وبتموت أنت هاي المرة ومع السلامة.